يا شباب، بالنسبة للناس اللي سألتني، في واحدة بتتكلم بتقول لي عندي وزة جالها يعني بعد ما كانت كويسة اتعوقت زي دي كده. انت بالله عليك، انت لو عرفت علاج ليها عرفيني. ده زي ما انت شايفين هنا اهي، دي انا معرفش اللي جرى لها. كانت حلوة وكانت كويسة، فضلت لحد ما كبرت الشكل ده كده، وجت عاملة زي ما انتم شايفين كده، رقبتها اتقوصت على جنب وقتبت من كل ناحية. اهي زي ما انتم شايفين، على فكرة بتاكل، يعني زي ما هي شايلة طين كده بتاكل وبتشرب وكويسة. ده بالمنظر ده كده. فلو حد يعرف لي علاج يقول لي.